الشاري ابو بكر كرن يا لان ابو قرنك زاد هذا فلنجاي ده شيلو ده شفته ده يهود يوديكم للمزبله يودي شعب التشادي للمزبله والسلطه في التشادي للمزبله والله جيني وإيمان جنجويد ده يا كرن ابو بكر كرن ولا ابو بكر كرن ادم شنو كرن ولا عبد الكريم كرن انت شفته شادي انت شفت الجيش الشادي ده دمرته انت ذات والله جيش الشادي ده دمرته انت يا ابو بكر كرن يا اسمه شنو ادوني اسمه عبد الكريم ابو بكر كرن انت دمرت جيش الشادي لانك فلنجاي زول قاعد من زمن انفس يا اخي انت زول واحد من اعداء بتاع الثوره يا الليله تقعد تراكي لي محمد كاكا يا تركالو يا يركب واحلى دمرت يا كرن جيش الشادي ده انت دمرت هيبه جيش الشادي دمرت جيش الشادي دمرت شعب في تشاد دمرت هيبه الشباب في تشاد والله جنجويد ده شفت الرسائل هوي اهلنا عندهم مثل بيقولوا لك اللي بيمرر فيك مره بيمرر فيك كل مره الليله كتلوا لك نفرين في حدود التشاديه هناك سكتوا مرة ثانية جنجويد جو هناك استهدفوا جيش التشادي مرة ثانية سكتوا مرة ثالثة استهدفوكم سكتوا أمس مرة الرابعة جنجويد دخلوا في حدود التشادية السودان دخلوا جوا التشاد قتلوا الجيش التشادي لابسين كاكي الأخبش للمرة الرابعة يا أخي دي دولة يا أخي دي دولة شنو يستاد جنجويد ميليشيا وانت داعمهم يا حيوان اسمك محمد كاكا انت داعمهم يا لا يا محمد كاكا انت لو اصلا زول عندك خير ذات جنجويد دول والله من كتم ثلاث خطوات ما يمشي ذات انت دول دين ما عندك دمرتنا ودمرت شعب التشادي مرة الرابعة على التوالي جنجويد دخلوا في تشاد مرة الرابعة 4 مرات 1 2 3 4 5 6 10 انا بحسبها لك ليه 100 قدام تكونوا ساكتين بصمة القبور دي رسالة واضحة يا زول الليلة استهدفوكم هنا في شرق التشاد بكرة في جنوب تشاد بعد بكرة وين بعد بكرة في جوا مجمعنا هنا الشغلة دي بسيطة حقنا يا زول حقنا إلى هنا يسيطروا على الجسم كله جنجويد ده شغلهم ده رسالة يا تشاديين 4 مرات ساكتين 5 تسكت 10 تسكت بيجوا جوا أمجمين والله العظيم أنا قلت كلام أنا عمري ما قلت كلام نتيت منه قلت لكم جنجويد ده سنة 2006 الكلام ده قلت 23 أبريل 15 أبريل لما محمد كاكا بقعد بيسوي حركاته عمل كونتراكتس عمل اتفاقيات انه السلاح يجي عبر مطار امجرد قلت لكم 2026 سلاح بيكورك في امجمينا لسه واقف على كلامي ده والله بيكورك في رؤوسكم انتوا ذاته بيكورك في رؤوسكم انتوا دي دولة شنو 4 مرات يعتدوا على الجيش شابقين لنا الجيش التشادي وين يا اخي الجيش التشادي ده كان يوم من الايام اقوى جيش في افريقيا والله اقوى جيش الليله الجيش المصري يكون اقوى من الجيش التشادي الجيش المصري في المركز الاولى والجيش التشادي في مركز ال 32 ولا 42 ده كلام فاضي ادريس ديبي وين جيش التشادي هيبته مات والله ماتت هيبه جيش التشادي والله جنجويدي اخبش ببول في سراله يمشي يقتل اعز ما عندكم في تشاد للمره الرابعه وانتوا ساكتين يلا نعمل محمد كاكا ده محمد كاكا شنو انتوا ساكتين ليه القوة ترى ما في زول الواحد القوة في الجنود القوة في القادات وين انتوا ابو بكر كرن شيلوا كرن ده دمركم ودمر جيش التشادي كرن كان قاعد وديني وإيمان بيدوكم يوم من ايام ابو بكر كرن ده لو موجود والله لازم كلام ده انا يا اهلي انتوا بتفهموا انا بقول في شنو والله جنجويد ده بيستلموا سلطة في تشاد بالطريقة الكلام ده ما شايفينه مستحيل ما في مستحيل زمن اللي عندنا ده زمن مسيرات ده زمن امارات ده زمن روسيا وامريكا ده زمن دول العظمى دول بتصارع في مصالح كبيره دقيقتين بس زاد يقعد في كرسي والله عمرك ما تلم فوق وديني وايمانك ما عبادكم عباده انتوا في الشارع كلامي ده شايفينه مستحيل وانا قاعد انتوا قاعد والحاجات دي بتحصل جنجويد ديل ليه بديتوا هزار قاعدين تحذروا معاهم في الشات ده جنجويد في النهايه والله وقسم بالله العظيم شفت انتوا ده المستقبل الجاد ده في يد الجنجويد